يا جماعة لو قيل لأحد هذا رمضان آخر رمضان ستعيشه وتصومه، كيف سيكون صيامك وقيامك؟ يا رب سأعبدك في العشر الليالي من الليلة ما لم أعبدك في غيرها يا رب. فنحن في أفضل ليالي السنة كلها، والله الذي لا إله غيره إن قدر هذه الليالي من أعظم القدر. اللهم لا تخرج رمضان إلا وقد اعتقت رقبتي من النار وتقبلت مني. ترى مو بكل من امتنع عن الطعام والشراب صايم. الرسول يقول صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. اللي تاركن الطعام والشراب والشهوة بس عادة، لكن العين تزني وزناها النظر الحرام، والأذن تزني وربما الفرج يزني، والإنسان ما توقف عن فعل الحرام وينام عن الصلوات ولا يصلي مع المسلمين، وين الصيام؟